بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. وبلي إيمانا أبوتي إيمانا درسي في انتكالي ودو إربانو إرادابا توصل ممنوع في مشروع إرها سمنتني مشروع أو مطلوب كبر باتشس وليهن أمو توصلي ربي إهادا جدني وني كرانا كنا كوني انفكاتو الآن سنر وليبان. التوصل الممنوع الربي كراكنا إهادته وانا كنا أتهجته وانا كنا ربي إهادا جتشون أوه دينة انت إسلامك هست نمي إسلانا وانا كنا تشون أواجه. وهو سلين دعاء الأموات نما الدعاء إسكادت رسول ربي يكان أولياء إما نمدنسا يكان هاتتي أبي وركان كدعاء نجران وركان كأتك هرا وراتي ربك يا إهاداجت إسلام ما كيسدوا. وطلب الحاجات أكم سني ياد ويك أبدا يكان إبو ويك أبدو إبتك أبدو كان كراكنان هي كتشوف أقرب بالنس الراهيو يادتك أبدا أقرب بالنس يبود كرانة نمو ياد كان هي كتشو بربادو نمدو إويتي مكايساتين كالته أكنان ربي إهاتو فيد تون إسلام ما كيسدوا أكما أكنا ماتي تقبلين جنة ومتى كيست ور كريستوغان ربي كدتني مكان ور كدتو يوكان كرا ور ربي إهاتو بربادني كدا كرا نبي عيسى كدتني مو إسلامي أواجه تقولي منهم كما هو واقع اليوم أكم وقت يمتين جروتان كيسا وانرجما يونام أفان كان دبت لا في سكي يونين كننجر أمو لا فعربتي تنكيسا تفلا توكتوكين أرجم أبري غرتين قالوا وينما دو إفاة كمبر ديماني تاعني ربي كالتن ورغر الله تحجي تندمت يوكان عمره ديمت أرجين ورياني قبر رسول الرت في جيسو في الأجي قبر رسول في وركات تجر أحاس ورقنغ تجر ونين كنت أفتينو أوا. وهو شرك أكبر يوغر إسلام ما ديبم أكي كونين ربي يا يوان كان فيوته ولكن استي شركي بدو يا إسلام ما كسباتي فلاجئن سيجيس. لقوله تعالى اتدليل جت ربي سبحانه وتعالى التأتي ربي وانجد إسانو إسلاما نودام دام سيسا يفؤن نولين نام إسلام تاتين كغسكينا أغنو آمنير رغرسنو ولا تدعو من دون الله إن كأتنا ربي غما كانت ما لا ينفعك أدو كأتل وما وانت كأتسي في دون دندين ولا يضرك أدو كأتشو باتل وان إبا وما تستين لك أبسين إن كأتني قبري واتكأت وانا تكأت نمي قبري كي جرنينو دوئي شامي بيين فونياتي بيه فوني تأي رمي لفنياتي أكايجرا إنينو أتشتو وما توفين باني سي وما انبو أكم وركين كغريفا تامنو كيجر لون وي سنغا وي إنا حريراتو إنا ريران نتاني إيغانا دوبك ألم ما جدن برهما نباس بونو نباس ماني نباس ده إيغانا أقل إسا يقلت بونو خمسي باس إنينو في إمباني أو واجتو دينة إنكيسد أدو كالت سنغاسو ونين نسي توچو دندونجو إسا أنجو
ado du'elle ado isa du'a kadhattu baatulle isa jiru kadhattu baatulle dhibi tokko inni si gafidin jiru fa in fa'alta rabbi yo atammo iyo ettewa wasi imbani yo ka kadhatto taat fa innaka idhan min adh-dhalimin furrabbe hirata min mushrikati atana mukaffari akanatu furrabbe hije ay min al-dhalimina bana min al-mushrikina atana rabbi wahil titoch nam rabbi wali wakadata akanati lalamta akanatu qabadi amma tawassul akkum sunan rabbi kiyadiha da jette ittin kadachun bijahi rasul sallallahu alaihi wasallam guddinna rasulati ulfinna rasulati ya rabbi an fayyaniti guddinna rasulati sikadade nafayis ya rabban dibaka ba ulfinna rasulati sikadade ya rabbi dibaka narrakasi jechun sullen shirki dawwa ka qawlika mathalan jechat jettu ya rabbi bijahi muhammadin nishfini ya rabbi guddinna muhammaditin sikadade nafayis guddinna muhammaditi ya rabbi sirra barbadade naken jet fa hadha bid'atun nadan tuwangarte sahaba na kananin kadatin tabi'ina na kananin kadatin wana haretti amma bihe dente bihe kanan kadat tun nama afanke kan dubbatu birjirti imbe wallahu alam ammo laf arabti tayo tagari dem wonni akana wanjirat namike qara inninu qabutun diyatin ammo fulana bigi namike war Sheikh Hussein ibn Abd Qadir Jilani fakadatuji rasul rabbi tu irrasi dawani Abd Qadir Jilani Sheikh Hussein hatati fabbi achiyunga anujechu وكذلك أكم سل أن الصحابة مان الناس صحابة الرسول لم يفعلوه أكن كدن لأن عمرين ويتكم بكان بدينا أبير رسول عباس جدني إسيامه يا عباس كوت ربي نوكدن أتمان النان فامل رسولاتي ulfinne qabdani ko rabbi nu kadadde male ko rasul nu kadadde jen yi ko sikadannalle makaketin sikadannan jen atabbo ulfinne rabbi bira qabda bimana marro family rasula zari rasula dat ko rabbi nu kadaddi agan jadan male laysa ko titi sikadanna si ufduru kennetin ulfinni sati nenne kadanne ni takanin kadanne cu hayyan bidu'aihi abbas isa lubbujir ko tabbo du'ai nu tocci jeden ulfin marwatin qabdu rabbi bira subhanahu wa ta'ala walam yatawassal bir rasuli bimana rasulan in kadan rabbi ihatu yokan dibu warraka naga rabbi warrai rasulan in kadan maka rasulati ba'da mautihi ega rasulin nabi محتاج للوسيلة وهذا تنمان التوسل أكنا يويوة ربي إهاتا يجتي إهاتشانا كنا ربي إهاتا تنيني فقد يؤدي للشرك فوتيتني شركي نما جيسيتي نميسلانا إلا فقات شكب ولذلك تناف إذا اعتقد يون نمي إسلامة كؤنك ستكنت كيوت ونك كيوان أن الله ربي قدان محتاج لواسطة ربي ما ننان أن دايركت ربي كي ينكدد ربي حاجك أبا كدتي نم كدتن كنه نم يكون كدتي ربي جيسا يو يادي أكنا قلبي تنتكي ست أرقم يوتاد تون شرك يجو يا تون شرك يجو بواسطة بشر ilma nama tokko abbo yoanen ebelu kadadde ebelu ndur kadati rabbi ya sette ilma nama tokko jiddute jiddu rabbi gewat shirki yachu kal amiri wal hakim masalan nama amir wayi yokan qadi yokan bulcha wayi isa kanan kadadde innekun kadati rabbi dakabsot shirki ufurrana meke ne gachu qabachu
لأنه ما ننان نمي كونين نمي أكنا الرب كالأتكون شبه الخالق بالمخلوق ربي وأوم وان إني أومي والفكي ستيجتشو دوبي وانجد أبان كتاب كان قوري ولمعرفة المزيد يو وان كان أكا دنسا هبتشو فيت يو أكا دنسا برتشو فيت أغا تغرتيتني ديمتيتي من التفاصل غرغر بافتشو بقنان هبتشو أغا تن كتاب غري ديمتيتي لالتو أكنجد وأدلة دليل وان كان يو برتشو فيت هذا الموضوع موضوع غرتي توصلي كان ربي كراكمي نتئيهاتن كراكم كرار ربي تئيهانين يو هبتشو فيتي ديمتي لالي يكنجدن يراجع رسالة أغتي الرسالة غرتيتني قوري مراجعة فتو أغتي إلى اللتوجتشو رجال رسالة غرتيتني إمام الباني النقر التوسل وأحكامه وأنواعه كتاب الإتن غرتيك أرثب أغتي ديبتي لالتوجتشو رب سبحانه وتعالى نتوچنا ور خركمي رب في إهاتني ربي قدام في النمت إيه فتا بيه كرار مو ربي إهانتني توچنا مو خدوم كران كو ربي الراي ننفقيستو كمي ور برته ور في قرص ور في قجيل ربي قدام نتوچن نو إسلامي وننو إسلام تعريف أغنو نمك أجيلشن أغنو نم بلسنوني aga nama garsiifnu aga namni karaa hin taannu garsiisuuni tanaaf rabbiin guddaan garteettini warra ufiillee hubate warra ufiillee hubachiisu rabbiin guddaan nu tolchin wasallillahumma ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam